السلام عليكم اخواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ صحه لاباس؟ كنتمنى تكونوا بخير ان شاء الله. المهم ان شاء الله اليوم غندير لكم لي تارتوريت هكا اللي كيكونوا بالفواكه والكريمه. غادي نبداو على بركه الله. غديروهم بلا زبده، غنديروهم غير بالزيت. غنوريكم الطريقه. غناخذوا جوج بيضات، وغادي ندير شويه ديال الملح، واحد قبيصه ديال الملح، واحد الساشي ديال الفاني، عندي كاس صغير ديال سنيده، الكاس فاش كنشربو اتاي ماشي د العنبه، غير الصغير. وغادي نخلط هاد العناصر مزيان. بعد ما خلطناه مزيان البنات، خصنا نخلطوه كتذوب ديك السنيده مزيان. غادي نزيد شويه ديال القشر د الحامض، هذا اختياري اللي بغى ينسم به. وغندير كاس صغير ديال الزيت بنفس العبار اللي عبرنا به السنيده. وغادي نخلط مزيان. صافي البنات، دابا حيدت داك الفوي حيت غادي نزيدو الدقيق ونجمعو بيدينا. نزيدو الدقيق على حسب اللي جمع لينا هاد العجينه هادي، يكون مغربل طبعا. وغادي نزيد واحد خماده الحلوه وحده، صافي البنات، ها هي العجينه ديالي. المهم راه كتجمع، ما تبقاش باقي كتلصق في يدينا. صافي كنحبسوا الدقيق. صافي غنديرها في السلوفان، نخليوها غير ترتاح غير شويه ما بين نوجد المولات ديالي. وغادي نطلقوها حيت هي ماشي بحال ديال الزبده. ديال الزبده كنخليوها في الثلاجه شويه، واحد ربع ساعه عاد كنخدموا بها. هذه راه كنخدموا بها نيشان، ماشي مشكل. هانتوما البنات هما المولات ديال لي طاغط، دهنتهم غير بشويه ديال الزبده. كنسوحوا هكا البنات فوق هاد المولات هادو. ما نمرقوش العجينه حتى تكون رقيقه بزاف. ما عرفتش واش كيبان لكم، ما تكونش عاوتاني رقيقه بزاف، كتجي هكا غير متوسطه. صافي كنحيدو هذوك الزوائد. صافي كنجمعوا العجينه ونورقوها عاوتاني ونديروها لمولات اخرين. المهم غادي نقادو هادو. صافي البنات، كنقادوهم هكا من الجوانب كيف درنا لدوك لي كيش اللي شفتوهم في الفيديو، بحال ديك الطريقه. صافي كنقادوهم مزيان. غير هادو البنات ما ترققوش العجينه بزاف، حيت ماشي بحال ديال الزبده. هادو غير ديال الزيت، ولكن راه كيجيو حتى هما زوينين وهشاش. غادي نشارك معكم البنات الشكل اخر غنديرهم صغيورين. الا عندكم المول ديال لي كاب كيك ديال المادلين، كدهنوهم بشويه ديال الزبده، كتاخذوا كويرات شويه ماشي بزاف، ما يكونوش كبار باش ما يجيوش غلاط. وكنديروهم في الوسط، كنضغطوا عليهم كيف كتلاحظوا معايا هكا من الجوانب باش كنطلعوا العجينه للجناب، غير بالصباع ديالنا بحال هكا. باش غنديروا لي طارطوليت صغيورين. صافي غادي نقادوها مزيان بحال هذا الشكل.
وما نساوش لتحت كنقادوه مزيان بحال هكا البنات كيف كتلاحظوا. صافي غادي نكمل الاخرين بنفس الطريقه، شي وحدين اخرين، وغادي نثقبوهم بالفرشيطه البنات عادي، غنثقبوهم عادي بحال هكا. ونثقبوا الاخرين صافي، وغادي ندخلوهم الفران حتى كيطيبوا لينا، حتى يطيبوا يذهب اللون ديالهم، يطيبوا طياب كامل. وديك الساعه ان شاء الله نتلاقاو في التتمه ان شاء الله، ونعمروهم كيف ما قلنا في الاول، غنعمروهم بالكريم ونعمروهم بالفواكه ان شاء الله. بالنسبه لهادو غادي نقترح عليكم واحد الشكيل في هادو، غادي نعمروهم، ماغاديش نعمروهم بالكريم، غنعمروهم بواحد الصوص ان شاء الله، غادي نشاركو معكم. هانتوما البنات لي تارتوليت ديالنا، حيت انا يلا غادي نعمروهم ان شاء الله، حيت خليتهم حتى الغد ليه. المهم هما كيف ما كيجيو ملي كيطيبوا كيجيو زوينين وهشاش هادو الصغيورين. دابا غادي نديرو ليهم هاد الكبار، غندير ليهم واحد الكريمه باتيسير، غنسمها انايا بالحامض. المهم درت هنا 2 كيسان ونص ديال العنبه ديال الحليب، غادي نضيف هنا 2 معالق كبار ديال كريم باتيسير غبره، و2 معالق كبار ديال سنيده. عندي هنا واحد فلون فاني هاد الصغير، صافي الحامض والقشر الحامض كنخليوه حتى من بعد. غادي نخلط هاد العناصر مزيان. صافي غنخلط مزيان ونديرو فوق النار على عافيه مهيله ومع التحركه البنات حتى كيتقال لينا، وديك الساعه نتلاقى معكم. هي الكريمه ديالنا البنات بعد ما عقدت اختارت شويه. صافي غادي نزيدو ليها معلقه كبيره ديال عصير الحامض، وشويه ديال قشر الحامض، وواحد المعلقه صغيره ديال الزبده كيف ما كتلاحظوا معايا. صافي وغنخلطو مزيان. المهم البنات دابا انا ما خليتهاش حتى تبرد، المهم انا غنخدم بها دابا. اللي بغى يخليها حتى تبرد شويه كديروا عليها السلوفان من الفوق فوق الكريمه باش ما تكونش لكم ديك القشره، وتخليوها حتى تبرد شويه. المهم انا غادي نخدم بها دابا، غادي نصبوها في لي طاغط. بالنسبه للبنات بغيت نقول لكم بالنسبه لهاد لي طاغط، الا ما بغيتوش تورقوا العجينه وعاد تلبسوهم المولات، كديروا ليهم بنفس الطريقه اللي درنا بهم هاد الصغيورين. كديروا العجينه كويرات وكتحطوها في المول وكتضغطوا عليها وتقدوها من التحت ومن الجوانب صافي، وكتحصلوا على لي طاغط بهذيك الطريقه اخرى. انا البنات بديت في التزيين. المهم كتاخذوا الفواكه اللي متوفره عندكم. بالنسبه للبنان كنرشوا عليه شويه د الحامض باش ما يكحلش. المهم غنبداو بسم الله، كتزينوا كيف ما بغيتوا. قطع بس شي وحده، كديروا الفواكه رقيقه شويه. بالنسبه للفريز حتى هو كتقطعوه رقيق، المهم تقطعوه بالشكل اللي بغيتو. كنتمنى يبان لكم المهم بحال هذا الشكل. يمكن ديروا غير فاكهه وحده، المهم اللي متوفر عندكم تستعملوه.
هم ديروا الشكل كيف ما بغيتو بحال هكا. صافي انا غنكمل بنفس الطريقه. وبالنسبه لهادو الصغار غادي نوجد معكم واحد لاصوص الشكلاط حتى هو غادي نديرو فيهم ونتلاقاو ان شاء الله. هنا البنات بالنسبه لي طارطوليط الصغار كيف ما كتلاحظوا معايا، خديت كاسونه درت فيها ربع كاس ديال الحليب، غير ربع كاس. غادي نضيف ليها هكا الشكلاط، المهم قطع ديال الشكلاط تقريبا بحال هكا 20 قطعه ديال الشكلاط. في الاول درت غير 12 حبه، من بعد راه غادي نزيد من بعد. المهم درت غير 12 حبه، ودرت معلقه صغيره ديال الزبده، غير معلقه صغيره، وكنحرك هكا مزيان. وبالنسبه للحليب البنات راني غليته فوق العافيه من قبل، عاد كنزيد ليه الشكلاط، ولكن من بعد غادي نرجعو لفوق العافيه حيت مع دغيا راه كيبرد، ضروري نديروه فوق العافيه ونحركو فيه مزيان ديك الساعه باش نحصلوا على لاصوص الشوكولا. المهم تكون العافيه غير ناقصه، تكون مهيله، ومع التحرك حتى يذوب لينا لاصوص، حتى كيولي لينا بحال هذا الشكل هكا. وبالنسبه للشوكولاط اللي زدت حتى البنات، المهم درت تقريبا من الاول درت 12 حبه، ومن بعد درت هكا تقريبا 20 حبه حتى 22 حبه تقريبا في المجموع. وبالنسبه لي طارطوليط البنات كيف ما كتلاحظوا معايا درت فيهم دوائر البنان من التحت، هذا غير اختياري، الا بغيتو الا ما بغيتوش بلاش كيف كتلاحظوا معايا. دابا خديت صوص كراميل اللي شاركت معكم في واحد الفيديو، باقي عندي كنخدم بها ديما، كندير شويه ديال الصوص كراميل. صافي البنات، المهم بالنسبه للصوص اللي ما درتهاش وما عندهاش الدار دير غير البنان ماشي مشكل. دابا غادي ناخذ هذا الصوص هذا، غادي نصبوه من الفوق. صافي البنات راني كبيت داك الصوص في لي طارط، دابا غندخلوهم للثلاجه حتى يبردوا يشدوا راسهم ان شاء الله، ونتلاقى معكم في التزيين ديالهم. هما لي طارطوليط البنات هادو دهنتهم من الفوق بالناباج ولا بالكونفيتير يكون جاري اللي متوفر عندكم باش كيعطي هاد اللمعان. بالنسبه لهادو مازال ما شدوش ليا مزيان، ولكن بغيت غير باش نكمل معكم الفيديو. المهم دهنت هاد الجوانب بشويه ديال الكونفيتير ولا الناباج. بالنسبه للتزيين ديالهم غادي ناخذ انا شويه ديال حب الملوك كنديرهم من الوسط. المهم تزيين اختيار البنات. بهذا الشكل هكا. بالنسبه لهادوك الاخرين غادي ندير لهم هاد الحبيبات ديال الشوكولا. هكا كيجيو البنات، نتمنى يعجبوكم ان شاء الله. واش كيبان لكم مزيان؟ هنا البنات درت شويه السكر كلاصي، رشيتهم على دوك لي طاخط اللي درت ليهم حب الملوك من الفوق باش يعطيوني لون منظر شويه. كنرشو غير شويه ديال السكر كلاصي وصافي، ونقدموهم ان شاء الله بالصحه والراحه. كنتمنى يبان لكم. هادو هما لي طارطوليط ديالنا، نتمنى يعجبوكم ان شاء الله وتجربوهم، وساهلين بزاف وكيعطيو كميه معقوله. هذا ما كان البنات، كنتمنى الفيديو ديال اليوم ينال الاعجاب ديالكم. يلا نخليكم هنايا، بسلامه عليكم، وخليت لكم راحه حتى الفيديو الجاي ان شاء الله.